मेहमान कारी कुरान दीनतुल कुर्रा हाफिज अली जान दामत बरकातुहुल आलिया से मुल्तमिस हूं आए और नगमा कुरानी से हमारे दिलों को कुरान पाक के नूर से मुनव्वर फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله نتبوأ من الجنة حيث
يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين.